أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين. قالوا آمنا برب العالمين. رب موسى وهارون. قالوا آمنا برب العالمين. رب موسى وهارون. صدق الله العظيم.